مع الباندا les rappeurs، معناها خدمنا مع بعضنا قبل déjà، que ce soit l'Empire ولا WMD ولا ماتسي ولا فايبا. دبو collectif نخدموا déjà كل مع بعضنا، donc متفاهمين اكثر في امور engagement نتاع موزيكا، نتاع principe تاع عيشه، يمكن حتى اكثر من كل شيء امور موزيكا. الاولاد معايا كما تعرف شنو هي ال trip نتاعهم في الموزيكا، يخدموا في موزيكا hardcore شويه، عديو في message معين، يحكيو على ال vécu نتاع العباد، يحكيو على ال social وعلى ال politique فرد وقت، اما ب façon ماهيش engagée برشا، اما ب façon simple نتاع ولد حومه، ولد شارع، يحكي على اللي يشوف فيه وعلى اللي يعيش فيه tout simplement، يعني قاعد يرفليتي في الشيء اللي قاعد يعيش فيه. نفس الحاجات نشتقاهم في الجرافيتي نتاعي انا. à part هذا زاد فما le genre وال style نتاع l'hip hop اللي نعملوا فيه نحن، اللي هو attaché برشا لل old school القديم، les bases اللي بدينا بهم، en même temps développé شوية بالحاجات اللي عندنا نحن، مش développé côté musique électronique ولا côté حاجات جدد تاع des tendances جدد قاعدين يخرجوا، يعني قاعدين ديفلوبيو فيه نحن ب les moyens الموجودين، puisque نحن ماشيين نقدموا، فما des moyens اكثر، que ce soit musique، que ce soit matériel تاع graffiti، que ce soit اي حاجه. donc قاعدين ديفلوبيو في ال old school نتاعنا، ما ديفلوبيو فيه باللي نعيشوا فيه نحن تو، باش يكون ال old school نتاعنا نحن تو. فما les tendances جدد اللي هما مثلا نقولوا نحن calligraffiti، street art، dessin، tout ce qui est peinture و dessin دخل في tout ce qui est street ولا معاه fusionné معاه وكل شيء. انا مازلت مكبش في les origines نتاع الجرافيتي اللي هما tag، flop، des fresques، اللي هما lettrage généralement. بعد lettrage تنجم تزيدوا اللي تحب عليه انت الكل، اما ال lettrage هذاك يتخدم، donc ال lettrage هذاك تنجم ديفلوبي كيما تحب انت. par exemple ما تنجمش ترى graff اللي هي malheureusement ما تنجمش تراها في تونس، اللي قليله على الاخر، انك تلقى مثلا graff في تونس développé مثلا بالعربي، اما مش في ال trip تاع الخط العربي، يبقى في ال concept تاع الجرافيتي نتاع الخدمة نتاع ال graffiti، que ce soit wild style، bubble style، فما برشا des styles موجودين، كل واحد يختار style اللي يساعده ويزيد ديفلوبي من عنده هو، يعطيه ال touche نتاعو. donc لهنا تلقى معناها فما démarche كبيرة ياسر. اذا كان مثلا باش تخدم في حاجات معينة، باش تلقى filière معينة تنجم تخدم معاها. اذا كان انت attaché بال graffiti ك mouvement كيما بدا من الاول، ك mouvement نتاع vandale، نتاع اللي تخدموا في الشارع اكثر من اللي باش تخدموا في اتوليي ولا باش تخدموا في اكسبوات ولا باش تخدموا في des événements، الشارع هو ال base وهو كل شيء. لهنا تحكي على graffeur يحب الشارع، لهنا باش تحكي على engagement نتاع graffeur في الشارع اللي هو باش انجاجي من جيبه. لهنا نحكيو على الباندا اللي مونجاجي رواحها الناس الكل من الشارع، وخرجت من الشارع وقاعدة تخرج في الموزيكا نتاعها من الشارع. donc نجم يكون هذاك ال point commun ما بينات انا اش قاعد نعمل في الجرافيتي، ما بينات خدمتي مع الولاد، مع الراب نتاعهم هما، قاعدين مازلنا شادين صحيح في الشارع اللي خرجنا منه، اللي بدينا فيه l'art نتاعنا soi-disant اللي نخدموا فيه الكل. نحبوا نهزوا لبلايص اخرين، اما en même temps يبقى في بلاصته ما يتحلحلش معناها tout simplement.